ابى اتمشى، تدرون راح اروح الشيء اللي حاطه في مخي الحين، اروح ان شاء الله دبي، ابو ظبي، راس الخيمة، العين، الفجيرة، كل ابوهم اتمشاهم اتمشاهم كلهم والله. guys معليش، جات اختي عندي لغرفتي، مو راح الصوت، لا انا اللي كتمته. وين كنا نتكلم؟ ايوه، ان شاء الله اروح لراس الخيمة، من راس الخيمة لدبي، من دبي ان شاء الله لابو ظبي، العين، الفجيرة.